مرحبا، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم جايكم فيديو جديد و vlog جديد. ال vlog لليوم عن جد غريب وحلو. كثير حلو. بنفس الوقت هيك شوي بحزن وحلو وحماسي، لانه اليوم رايحين على المشفى، لانه اليوم ان شاء الله راح يصير عندنا اخ أخ. صغير صغير صغير. فراح نصور لكم اليوم عن جد عن جد انا كثير متحمسة. ايوه، وانا كثير متحمسة، وراح اصور لكم لقطات عن جد كثير حلوة، راح اصور لكم baby كمان، فخليكم معنا. ولا تنسوا تضغطوا على زر like، share، subscribe، ولا تنسوا تتابعونا على الانستغرام وعلى سناب شات. ويلا خلينا نبدا خلينا بال vlog. نبلش. يلا نروح. طبعا هلا نحن صرنا بالمشفى، هاي فوزتنا، وهلا عم يسووا تحاليل وهالشغلات، فخليكم معنا وشوفوا شو راح يصير هلا. okay، فيلا وخليكم معنا. طبعا هلا اكتر لقطة او اكتر لحظة بتحزن، هلا راح ياخدوا ماما على غرفة العمليات. أمي جنة، أمي شمعة، أمي نبضي وكل حياتي، وأروح لك يا يما فدوة. انتي قلبي، انتي روحي، انتي حبك يسري بي، واروح لك يا يما فدوة. ماما لجوا، فهلا اخذوها على غرفة العمليات، وهلا شو بدنا نساوي؟ ندعي لها بس. ندعي لها ونستنى، وانتو كمان هلا يروحوا واكتبوا تحت في التعليقات الحمد لله على السلامة، لأنه الحمد لله هلا على أنت عم السلامة. تشوفي إن شاء الله الفيديو وتكون الأمور كلها منيحة وال baby موجود بالبيت. هلا نحن جابونا على غرفة، غرفة انتظار، ما خلونا قالوا نستنى تحت ما خلونا نستنى تحت بالممر، فجابونا هون. وهاي الغرفة كمان بعد ما تخلص ماما من العملية بيجيبوها على هاي الغرفة. فهلا نحن عم نستنى وعم ندعي لماما. يا رب تقوم خير وسلامة. اللي نحن قاعدين فيها واللي راح يجيبوا ماما عليها بعد ما تخلص العملية إن شاء الله. الغرفة هذا هو الباب أول ما تفوت هيك، وهون هي المغسلة، أول شي المغسلة وهون تحط ال baby، ال baby وشو اسمه تغير له وإذا بدك هيك شغلات. وهي كمان حنفية تانية مغسلة، وهون تبع شاي و coffee وهيك شغلات. حاطين لك هون كمان تلفزيون، وهون خزانات فيه كل شي بتحتاجه. هذا الضوء ساخن، يعني إذا شغلته هلا بتصير هون يعني سخونة وهيك شي حلو. وهاد تبع طوارئ، إذا كبست على هذا اللون أحمر بيجوك شو اسمه الممرضات وهيك. okay، هون كراسي وهيك. هاد مشان يزينوا ال baby بعد ما يجي، بيحطوه هون وبيزينوا. هاي ميناسو، هاي بس كمان بتصير تخت، وهي اللي قاعدة عليها ميناسو بتصير تخت كمان مشان ينام حدا هون إذا بده ينام هون. بابا في هون كان ايه بابا كمان في ينام هون. هون كان التخت، وهاي هي الغرفة. هون هذا لل baby حتى بيتحرك في يتحركه. ها هي الغرفة اللي نحن قاعدين فيها عم نستنى وندعي، صح؟ لوين رايحين؟ رايحين لتحت. رايحين لتحت على المكان اللي كنا من شوي عم نستنى فيه على الممر. ميناس خلص بدها تروح تستنى هنيك، فهلا رايحين لهنيك. يا ها هي المستشفى. حلوة المستشفى. ايه حلوة وكبيرة كتير. هاي كلها هيك، هدوليك مطاعم خاصين للدكاترة وهيك. هذا هو الممر اللي كنا فيه. ميسو. طبعا نحن هلا رجعنا على الغرفة بعد ما كنا تحت، وهلا نحن عم نستنى هون. من شوي اجانا اتصال كتير حلو من بابا انه بعد 10 دقايق رح يجوا على الغرفة هن والبيبي وماما، فهلا عم نستنى وبس يجوا رح نصور لكم. متحمسة كتير كتير. اهلا يا اهلا يا اهلا يا اهلا، هاي مرحبا. Oh, danke wel. Ja, bedankt. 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 شوفوا شو جابونا يا جماعة. هذا إذا كان الولد بيجيبوا لون أزرق وأبيض، إذا كانت بنت زهري وأبيض. عن جد يعطيهم العافية. حطوا البيبي بحضانة، شوف عم يحرك إيده، حطوه بحضانة مشان لأنه هو كان بردان وهون رح يدفى أكتر. مبسوطة هلا؟ عن جد كتير مبسوطة، ارتحت الحمد لله. وأنا كمان والله هلا عن جد ماما مبسوطة قامت وماني بالسلامة الحمد وكمان لله. البيبي الحمد لله. طبعا شوفوا هذا كله صنعته ماما وميناس وانا كلنا تساعدنا عليه، وهلا رح نعلقه على الباب، رح نزين الغرفة. okay يلا تعالوا معي. نحطه من قدام ولا من ورا؟ لا من قدام. من قدام هيك؟ okay رح نحطه هون، رح يكون حلو بابا هيك؟ ايه بس ارفعها شوي لفوق. هيك؟ حتى اذا حطيته هون ما بيأثر. إيه بالنص ما بيأثر، ما بيأثر. okay خلاص هيك؟ حلو. ولا تحت التعليقات إذا حلوة، ورقم الغرفة كمان مبين، يعني ما في مشكلة. okay شو كان حاطينه كيس في نحن. هيك كمان. ايه هي هلا بنعلقها فوق. هاي بنعلقها فوق. هاي اللي عند ميناس غير اللي عندي انا. هيك في كمان. ايوه. هيك هيك رح يطلع شكله. هلا ما رح ما رح نوصل، بس هلا نحط الكرسي اذا فيه يطلع عليه. جيبي لي هذاك انا بطلع بدالك. لا لا انا بطلع. مبسوطة يا ميناس؟ مبسوطة أكيد كثير، ارتحت. ما بتوصل؟ هذا هو صار منظر عن جد حلو. هلا راح فرجيكم هي البرة. هذا على الباب. هاي فينا كمان علقها، ما بعرف وين كمان. ايه بصير. وكلمة hello baby حطيناها هون على الحيط اللون ابيض جنب تخت ماما. كمان اكتبوا تحت التعليقات إذا حلوة. هاد صحن الضيافة من صنع ماما، صنع ايدها الحلو، والكيكات اللي بقلبه كمان. وهدول وردات حلوين من عالم اجوا زارونا اصدقائنا. يا حبايب شوفوا هاي الطيارة يا محلاها، هاي طيارة اسعافية، يعني بتروح على مكانات ما تصل السيارة. كان لازم اصورلكم اياها وهي اقلعت من نص الشجر هنيك، بس ما لحقت اصورها. شوفوا هلا طارت هيك، هلا هي اكيد رايحة على مكان مشان تساعد حدا، ما بتقدر توصل للسيارة، راحت. وهذا الدلفين حلو، من شوي اشتراه بابا، وكمان جبنا بالونات نفخناهم من البيت. وهي الزينة حاليا هيك حوالي الضغط ماما. بتمنى عجبتكم الزينة، واكتبونا كمان تحت رأيكم بالتعليقات. وهي الزينة الثانية كمان اللي ركبناها وشفتوها من شوي. ماما لعبت بيبي بيبي حلو صغير، يا الله حبيبي شو ذكي ومغنتر. ماما جابت بيبي، بيبي حلو صغير.